السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة فاتي باتيسري. الوصفة ديال اليوم عبارة عن كيك جد اقتصادي بالماء. كنتمنى الوصفة ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تشاركوا في القناة وديروا ابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ودابا ندوزو للمقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للمقادير عندنا كأس سكر سنيدة، كأس الا ربع زيت نباتي، كأس ماء عامر، الماء عندي هنا راه سخون، 3 البيضات، رشة ملح، ملعقة كبيرة من كاكاو المر، 2 ساشي ديال خميرة الحلويات بيكنج باودر، 1 ساشي فاني، والدقيق حسب الخليط. ودابا ندوزو لطريقة التحضير. بسم الله على بركة الله. دابا غادي ندوزو لطريقة التحضير. غناخدو كأس من سكر سنيدة، 3 ديال البيضات يكونوا بحرارة المطبخ، رشة ملح، وغادي نزيدو ساشي ديال الفاني، وغادي نخلطوا هاد العناصر مع بعضها حتى يضاعف لينا الحجم ديال البيض. بالنسبه اللي ما عندوش الطراب الكهربائي ممكن يخدم غير بالطراب اليدوي او لا يخدم بالمونينكس ديال العصير. هنا بعد ما طريت الخليط ديالي على هذا الشكل، دابا غنبدا نزيد الزيت تدريجيا، وانا كنخلط وكنبقى نزيد الزيت بشوي بشوي. وغادي نضيف كأس من الماء الساخن ونخلط غير شويه ونحيد الطراب ديالو. صافي دابا غنكتفي بهذا القدر. ودابا غنبدا نضيف الدقيق تدريجيا. الدقيق غيكون مغربل من قبل. هذا الكأس الاول. غنضيف الكأس الثاني، وغادي نضيف 2 ساشي من خميرة الحلويات بيكنج باودر،
صدقوني هذا الكيك كيجي بنين بزاف وخفيف، واخا ما فيه لا حليب لا دانون، واخا غير بالماء كيجي بنين بحال ديال المحلابات. درت 2 كيسان وباقي خاصني دابا. انا عمرت الكاس ولكن غنبدا نضيف غير بشوي بشوي تنشوف شحال خصني تقريبا. احتاجيت نيت 3 الكيسان. بالنسبه للبيض 3 البيضات انا درتهم عندي القياس كبار، بالنسبه الا كانوا صغار راه ما غيخدوكمش 3 الكيسان خل، ما ياخذ لكمش 3 الكيسان الخليط ديال الدقيق على حسب الحجم ديال البيض. صافي الخليط ديالي كيكون على هذا الشكل. دابا غنجيب المول ديالي اللي دهنتو قليل من الزبده او الزيت ورشيتو بالدقيق. غادي نصب الخليط ديالي في المول وغادي نخلي تقريبا 2 معالق اولا 3 ديال الخليط الكيك ديالي، غنخليهم في المول. شفتوا انا خليت دابا شويه هنا، هاد شويه غنزيد عليه الكاكاو وغادي نسوق به الكيك ديالي على شكل ديال الملفي. دابا غنضيف معلقه ديال الكاكاو على الخليط اللي خليت هنا. الفرن ديالي راه شعلته على درجه حراره متوسطه، غنخليه يبدا يسخن بين ما نكمل الكيك ديالي. هنا بعد ما الخليط ديالي درتو في هذا القمع، ممكن ديروه في بلاستيك غذائي وتقبوها وتشكلوا بها. غادي نزين الكيك ديالي على هذا الشكل، غادي نديرو خطوط بالعرض وغادي ناخدو عود وغادي نبداو نسلو من الاعلى للاسفل بهذا الشكل. كنتمنى يكون واضح. ودابا غادي نرجعو من الاسفل للاعلى بهذا الشكل.
بعد ما زينت الكيك ديالي على هذا الشكل، غادي ندخلو الفرن اللي كيف ما قلت لكم ساخن على درجه حراره متوسطه. غادي نقصوه مزيان وغادي نحطوه على الفوق حتى تشد راسها وطيب، ونزلوها لتحت باش تاخد لينا اللون. وهنا بعد ما خرجت الكيك ديالي من الفرن كيجي على هذا الشكل. انا راه باقي عندي سخون، يلا خرجته. كيجي الشكل ديالو رائع. ممكن الا بغيتو تخليوه غير هكا راه كيجي زوين. وانا غادي نزوقو قليل من الكراميل غير في الجناب. وغادي نرشو بالقليل ديال الكاوكاو. التزيين كيبقى على حسب المتوفر. ممكن كيف ما قلت لكم تخليوها غير هكاك، راه الشكل ديالها كيجي رائع. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا. ودابا غادي نقطع معكم واحد الطريف باش تشوفوا الشكل ديالها كيفاش كيجي من الداخل. انا راه ما تسنيتهاش حتى تبرد. وانتم شوفوا الشكل ديالها كيفاش كتجي خفيفه بزاف. وهذا هو الشكل النهائي. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وتشتركوا في القناه ديالي اللي باقي ما اشتركش، وتفعلوا الجرس وديروا ابوني باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء لحلقه قادمه ان شاء الله.